السوارات الكادر كان دي يلبسني هاي، يقولوا لي شنو هاي؟ هايشة بغداد، يعني لازم ما عندي. زين ليش يقولون عليك هايشة بغداد؟ لان عندي شو اسمه. ايه ايش عندك؟ عندي شغلات انثويه يعني. ايه فهي يعني هاي. كبيرة الحجم؟ لا، عندي فد شغله انثويه يعني بارزة، فلهذا هن يعني زين. اذا انت ليش تروحي للدكتور مال تجميل تتوسين؟ وصلت. اي دكتور الله يخليك، اريد نفس شو اسمه ال style مال تيسير، نفس ال style مال اليسا. يعني اصبحتي انت كموديل، مو اللي تروح للطبيب تقول اريد مثل زين اليسا، مو شو اسمه، ليش ما تقولون عليها هايشه؟ ليش تيسير يعني هاي؟ انا وزني 60 هالقدوت، انت من شفتني انصدمت يعني. نعم، انا عبالي قلت اشوفك وزنك فد اقل شيء 90 100 صراحة. هسه صاير 59 وزني.